بسم الله الرحمن الرحيم. الآن نكمل المثال السابق. وصلنا إما إلى الخطوة الأخيرة بالفيديو السابق، وهو هذا التكامل يساوي لنا هذه، يعني هذا التكامل دي اكس على اكس تربيع تحت الجذر 4 ناقص اكس تربيع يساوي 1 على 4 تكامل كوساين ثيتا دي ثيتا على ساين تربيع ثيتا تحت الجذر كوساين تربيع. ومثل ما قلنا بالفيديو السابق ان هذا التربيع راح يلغي الجذر، اذا لغاه يبقى بس كوساين. بعدين ايش عندك هناك كوساين ثيتا والكوساين ثيتا يختصر، شبقه بس 1 على ساين تربيع ثيتا. واضح؟ وهذا ينزل 1 على 4. زين، هذا بمن يذكرك 1 على ساين ثيتا. 1 على ساين ثيتا شو يمثل؟ يمثل لنا الكوسيكي. واضح؟ خل اوسط لك هاي العلاقه. عندك 1 على ساين ثيتا شو يساوي؟ يساوي كوسيكي. الآن إذا أريد أربع، إذا الآن ربعت الطرفين، فالتربيع نزلته على الأول على الطرف الأيسر والطرف الأيمن. واضح؟ هذا التربيع راح ينزل على الواحد، يعني الواحد تربيع ايش يعطي؟ يعطي 1، وينزل على الساين من ربع. شوف التربيع هذا راح ينزل على البسط، يعني ينزل على الواحد فيربع الواحد 1 تربيع، وينزل على المقام يعني راح يربع لي الساين. فشنو تربيع الساين؟ يعني ساين تربيع، يربع لي اياه يصير ساين تربيع شنو؟ ثيتا. واضح؟ وهذا ينزل كما هو وهو الكوسيكي. إذا 1 على ساين تربيع ثيتا هو بالضبط يساوي كوسيكا تربيع اللي أنا هنا ذاكره إلك. واضح؟ إذا 1 على ساين تربيع ثيتا هو يساوي لنا كوسيكا تربيع. واضح؟ ف1 على ساين تربيع ثيتا هو كوسيكا تربيع ثيتا. واضح؟ 1 على 4. الآن كوسيكا تربيع ثيتا هو بالضبط إذا واحد حافظ المشتقات، الكوسيكا تربيع هو بالضبط مشتقة من الكوسيكا تربيع هو مشتقة الكوتان. روح راجع المشتقات الدوال المثلثية تلقى ان الكوسيكا تربيع هو مشتقة الكوتان، بس بالحقيقة مشتقة الكوتان مو بس كوسيكا تربيع، لا، وإنما سالب كوسيكا تربيع، يعني محتاجين سالب حتى تكمل هاي المشتقة. واضح؟ فضربت في سالب وقسمت على سالب، لأن مشتقة الكوتان هي سالب كوسيكا تربيع، بس اللي جاي أشوفه بس موجب ماكو سالب، فعلى مدى أوفر السالب ضربت في سالب وقسمت على سالب. اللي ضربت بيها تبقى واللي قسمت عليها تطلع. واضح؟ اللي قسمت عليها تطلع، يعني هاي السالب إذا أنا طلعها برا تنضرب بيها، تنضرب بالأربع، لأن السالب 1 هي بالمقام والأربعة بالمقام، فتنضرب سالب 1 في 4 سالب 4. هاي سالب 1 أطلعها تنضرب بينا بالأربعة قبل. ليش؟ لأن سالب 1 هي بالمقام والأربعة بالمقام، فأضربهم سوا. 4 في سالب 1 سالب 4، وهاي السالب تنزل، يعني سالب 1 تنزل، بس احنا الواحد ما نكتب، فصارت سالب كوسيكا تربيع. هاي هي مشتقة الكوتان، فصارت إذن حسب القاعدة الثالثة تكامل المشتقة يعطيني الدالة الأصلية. الدالة الأصلية هي الكوتان، لأن هاي اللي قدامك سالب كوسيكا تربيع هي مشتقة الكوتان، يعني الكوتان هي الدالة الأصلية، فمن أكامل المشتقة يعطيني الدالة الأصلية وهي الكوتان، فصارت كوتان ثيتا مضروبة في سالب 1 على 4. الآن أنا التكامل مالتي بدلالة الإكس، شوف كل إكس، هذا إكس هذا إكس، يعني تكامل كله بدلالة الإكس، يعني لازم نتيجة التكامل مالتي تطلع بدلالة الإكس، بس الآن إيش طلعت؟ بدلالة الثيتا. هذا مو صحيح، المفروض نتخلص من هاي الثيتا. شلون؟ انتبه الآن شلون نتخلص من هاي الثيتا.
نرجع للعلاقة الأصلية اللي أول ما بدينا بها بالحل، وهو فرضنا أنه x تساوي لنا جذر A على جذر B، وبعدين عوضنا عن ال A 4 وال B، فوصلنا لهاي العلاقة. يعني أنت بعد ما طلعت العلاقة ناتج التكامل B ثيتا لازم تتخلص من الثيتا. شلون؟ تروح للعلاقة اللي أنت فرضتها، وهي العلاقة اللي تربط الإكس مع الساين، يعني علاقة الإكس والساين. يا هي علاقة الإكس والساين؟ تلقاها ببداية الحل، علاقة الإكس مع الساين هي هاي. إكس ماكو بس علاقة وحدة، هي تلقاها ببداية الحل، إكس تساوي 2 ساين ثيتا. هاي علاقة تربط الإكس مع الساين، إكس يساوي ساين 2 تساوي إكس يساوي 2 ساين ثيتا. واضح؟ بعد ذلك شنو؟ أقسم على هذا الرقم، أي رقم مضروب بالساين أقسم عليه، فقسمت على 2. أي رقم مضروب بالساين قسم عليه. من قسمنا عليه؟ قسمنا الطرف الأيسر الأيمن على 2 راحت 2، وراح نقسمها على الطرف الأيسر x على 2 صارت x على 2 يساوي ساين ثيتا. الآن هاي شو استفاد من عندها؟ حصلت على هاي العلاقة أن الساين ثيتا صارت x على 2، يعني أنا طلعت قيمة الساين، صح ولا لا؟ أنا وش أريد الآن أوصل؟ أنا أريد أوصل للكوتان هذا، أريد أطلع الكوتان. الكوتان شو تعرف؟ شنو قانونه؟ هو كوساين على ساين. الكوتان هو كوساين على ساين. الآن بهاي الخطوة حصلت على قيمة الساين وهي x على 2. الآن لازم أطلع قيمة الكوساين، وبعدين أقسم الكوساين على الساين يطلع لي الكوتان. إذا من هاي العلاقة، هاي العلاقة مهمة، x يساوي 2 ساين ثيتا، هاي انت تلقاها ببداية الحل، وهي علاقة تربط الاكس بالساين اللي احنا حصلناها من الفرضية. فرضناها اكس يساوي لنا جذر A على جذر B، حصلنا على هاي العلاقة، تقسم على هذا الرقم الموجود المضروب بالساين، فحصلنا ان قيمة الساين هي اكس على 2. انا اريد مو بس الساين، انا محتاج ايضا الكوساين. واضح؟ ليش؟ حتى اقسم الكوساين على الساين يطلع لي الكوتان اللي موجود بهذا التكامل، النتيجة مال التكامل، لأن نتيجة التكامل بها كوساين. شلون اتخلص من عنده؟ لازم اطبق قانونه كوساين على الساين. الساين هنا طلعت الآن، الساين لحد الآن طلعت. الكوساين شلون اطلع عنها؟ انتبه شلون اطلع الكوساين. اذا انا عندي ساين شلون اطلع الكوساين؟ تخلي يساوي. واضح؟ دائما تخلي شنو؟ يساوي، وتخلي لك جذر. واضح؟ وتخلي جذر، اوكي، وتخلي جذر. بعد ما تخلي الجذر شو تسوي؟ تربع المقام. شوف، مو عندك x على 2، تروح لهذا الكسر x على 2، تروح لهذا الكسر تربع المقام. هو مو 2، شنو تربيعه؟ 4. خلينا 4. شوف هنا، يعني هسه خلنا اوضح لك اياها حتى تصير واضحه. اذا الان قلنا شلون نطلع الكوساين. شلون نطلع الكوساين؟ اولا تنزل الجذر، تروح لهذا الكسر، تروح لهذا الكسر، تجي بالضبط اما للمقام، تجي لهذا المقام وتربعه. تربيع ايش قد؟ 2 تربيع 4. بعدين شو تخلي؟ تخلي ناقص. بعد الناقص تروح للبسط وهو الاكس، ايضا تربعه. هو مو اكس، شنو تربيعه؟ اكس تربيع. خلصنا. اذا تحت الجذر صار 4 ناقص اكس تربيع. بعدين تجر خط كسر، تجر لك خط كسر. هنا شو تخلي؟ هنا علامة السؤال. هنا شو تخلي؟ تخلي هنا المقام الموجود عندك بالبسط. هنا المقام ايش قد هنا؟ المقام ايش قد هنا؟ 2. تجي تنزله هنا. واضح؟ تجي تنزله هنا وهو 2. اذا هنا هذا منين جبت 2؟ وهو المقام اللي هنا. مو عندك الكسر x على 2؟ 2 او المقام هنا تنزله هنا هذا بالضبط. اذا منين جبت 2؟ هذا المقام هو نفسه نزله هنا. هذا الحكي اذا شنو عندك ساين وراد من عندك كوساين. زين اذا بالعكس لا، هو هنا لا ما مطيك ساين، هنا مطيك كوساين، هنا مطيك كوساين. واضح؟ هنا ايش مطيك؟ هنا مطيك كوساين،
وش يريد من عندك هنا؟ يريد من عندك ساين. هسه بالعكس اذا اجاك مثال غيره مو نفس هذا المثال، يعني اجاك مثلا اعطيتك واجب والعلاقه مو اكس تساوي لنا 2 لا، مثلا اكس يساوي لنا 2 كوساين مثلا على سبيل المثال، يعني راد من عندك معطيك كوساين وساين. نفس الفكره، هم نفس الحاله نفس الفكره، وهي انه نفس الفكره راح تطبقها، انه تنزل الجذر وتربع المقام 4 بعدين تخلي ناقص وبعدين تربع البسط. واضح؟ فتحصل على اليمين. يعني اذا مطيني الكوساين ويريد الساين راح نفس الفكرة، هم نفس الشيء، تخلي الساين وتخلي يساوي وتخلي تحت الجذر وتربع المقام وتقول ناقص تربيع البسط. واضح؟ وتخلي خط كسر وتنزل هذا المقام الثنين هنا، يعني نفس الفكرة سواء كان من اراد منك ساين او كوساين. واضح؟ زين، الآن بعد ما طلعنا قيمة الكوساين وطلعنا قيمة الساين، تقسم الكوساين على الساين. شوف هاي الكوساين هنا، هنا شوي الكتابة مو واضحة، بس هنا بالحقيقة هي هاي قيمة الكوساين تحت الجذر 4 ناقص اكس تربيع على 2، هاي قيمة الكوساين، يعني عوضتها مكان الكوساين، هاي مو هاي كوساين، هاي قيمتها تحت الجذر 4 ناقص اكس تربيع على 2، هنا عوضتها. والساين شنو قيمتها؟ اكس على 2. الآن أصبح كسر تقسيم كسر، كسر تقسيم كسر. ننزل الكسر الأول كما هو، نزلنا الكسر الأول كما هو، هذا الخط الكسر الكبير قلبناه علما إلى ضرب، هذا الخط الكسر الكبير قلبناه علما إلى ضرب، والكسر الثاني اكس على 2 انقلب، بدل ما اكس على 2 صار 2 على اكس. فالآن اكو اختصارات، 2 و2 تروح، يبقى الجذر على اكس. اذا هذا هو قيمة الكوتان. تروح وين تعوضه؟ تعوضه مكان الكوتان اللي هنا. شوف هذا الكوتان ثيتا راح اعوض بقيمته اللي لقيناها وهي تحت الجذر 4 ناقص اكس تربيع اكس، هاي عوضتها مكانها. اذا التكامل، شوف هنا، اذا التكامل هذا الاصلي راح شو يساوي؟ كان شو يساوي؟ كان يساوي 1 على سالب 4 كوتان. بعد ما لقينا قيمة الكوتان الآن تغيرت قيمته، يعني هذا التكامل راح شو يساوي؟ نفسيته 1. شوف إذا قيمة التكامل 1 على سالب 4 تحت الجذر 4 ناقص اكس تربيع على اكس زائد كتاب السي. يعني من عوضنا بالكوتان طلعت شو تلاحظ ان التكامل هذا اصبحت نتيجته بدلالة الاكس. شوف كله اكس على الرغم قبل وين بثيتا، يعني كوتان ثيتا هذا عوضنا عنه بهذا المقدار وهو تحت الجذر 4 ناقص اكس تربيع على اكس، يعني كلها بدلالة الاكس. شوف هسه كلها بدلالة اكس، هنا اكس هنا اكس، واضح؟ وهكذا.